ترى بعد ايه اقدر اقول لك بعد لك انا ايه ترى خدت ايه كده والله ودي علو يا علو يا علو اول بوكدا ما ادري انا اري اول بوكدا ده ايه سالي ايه سالي بس ايه سالي بس سالي بس سالي بس ايه كده بقى خدت منه ايه كده ايه